السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله ميا رد أمسا جايبا وجيالا أمس إرقام ربي صلى الله عليه وسلم آمن توقو ميها وجلالو إرقام ربي إن شاء الله وانت كتجنة خيث الجنة الرجال ترى نودا من بليين كي يميسن الرأيون سنيمة. قال صلى الله عليه وسلم أربعة في الجنة خير من الجنة وأفر جنة خيثتي جنة مرة عالتين جيسلا وني جنة الرجال جبتو غرو أفر جنة خيث جنة الرجال تيجي مالسا جنان. وخدمة الملائكة في الجنة خير من الجنة ملائكة نما خدمون جنة خيثتي جنة مرة عالتين. الخلود في الجنة خير من الجنة جنة خيث وارو اللين جنة مثلا الراهو عالتين ونجيجو. وجوار الأنبياء في الجنة خير من الجنة أولا نبيوتا تكون أكسم جنة خيثتي جنة الراهوج آلتنجي. ورضا الله تعالى في الجنة خير من الجنة ربي قدان مرة جالتون جنة خيثتي جنة مراه آلتنجي برينكية إن شاء الله تعالى دام سخننا عكسن اللي ورد فيدة ربنا وقلو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.